بسبب يوسف أنا حاليا معلق في السماء بدون موية عشان أعيش. السفينة بعيدة عني وما أقدر أنزل عليها. بنفس الوقت أنا مرتفع كثير عن الأرض ومستحيل أقدر أنقذ نفسي بقارب. في هذه اللحظة حسيت أن التحدي انتهى هنا. عندي فقط 5 ثواني قبل ما يخلص إفكت الطيران وأطيح لموتي. في هذه اللحظة فتحت الانفنتوري حقي عشان أشوف إيش في عندي، ولما أملي بدأ يخلص اتذكرت البو حقي عليه تطويرة بانش، فائدتها الوحيدة هي أنها تدف خصمك لبعيد، لكن إيش لو استعملتها عشان أدف نفسي للسفينة وأعيش؟ الفكرة هذه ممكن تشتغل، بس عندي فرصة واحدة فقط و4 ثواني عشان أضبطها. إذا فشلت التحدي راح ينتهي هنا. بليز. أوه ماي جاد، كمان مرة. أوه بليز. أوه ماي جاد.